صمونه حارة ام السمسم، خلي بيها كباب عروق، شوية خضره، طماطه لاجعه. بسم الله. كباب عروق عراقي يبكي، لحم مثروم، كرفس مثروم ناعم، طماطه مبروشه وبصل مبروش هي والمي مالتها. وهنا عندي كوب طحين، ملح، فلفل اسود، شوية بابريكا، شوية كركم. وهسه نقول بسم الله ونعجن. بسم الله. ما راح نحتاج طحين اكثر، كوب كلش كافي لانه عجينه الكباب جاهزة عندنا. كباب عروق على طريقة باستخدام جدر التبسي الجديد من بينا فود. طبعا هذا مو بس يصير للتبسي، يصير حتى تسوون بيه تمن، تقلون بيه، طاوه وتبسي وجدر، 3 في 1. بهذا الشكل يجي ثلاث قطع او قطعه واحده. ستيل 316، معالج ليزر لعدم الالتصاق، ضد الخدش، ستيل صحي 100%. خلي شوية زيت، بس نقول بسم الله ونبدا نقلي كباب عروق. بسم الله. وعلى الطاوه. من تشم ريحه كباب العروق شنو تتخيل؟ صينية بيها طماطه لاچعه، كباب عروق، وشوية شنو؟ باقله خضراء. خلينا نجهز هاي الصينية اللي احكي لكم عليها. احلى شيء بطاوه الستيل هاي انه الاكل ما يلزق بيها، وتقدرون تستخدمون ادوات الستيل بالطاوه، يعني شنو؟ ما تتشخط عندكم. هيك يكون الكبابايه تكون crispy وشقره بهذا الشكل، مو محترقه، ومن الداخل مستوي، ويكون بلحم غنم بالخضروات.